كنفيق الصباح كنلقى ال privé عامر عندي بهاد les messages هادو اللي غنخليهم لكم لتحت. الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تصيفطوا لي هاد النوع د الميساجات. شوفوا، انا راه ما طلقش باش نرجع. انا قلت لكم قبل، لو كان شفت احتمال 1% ديال ديك العلاقة غتصلح، ولا احتمال في المية انه داك الزواج صالح ليا، ولا احتمال في المية انه غنكون سعيدة ولو شوف داك الزواج، ما كنتش غنطلق. فمادام شفتوني انا خديت داك القرار الحاسم اللي فاش خديته كان صعيب عليا، راه زطمت على قلبي وعلى مشاعري وعلى كل شيء باش ناخذ داك القرار. شوفوا، راني طايبه، راني طايبه، راني طايبه، طيب طيب، قلبي طاب قوة هادشي هذا. والله ما كنت باغا نخرج نهضر على هذا الموضوع، حيت انا اخر مرة هضرت قلت لكم راني سديت ال sujet، ما بغيتش نزيد ندوي في هذا ال sujet. واذا بي اتفاجئ ان بنادم هو مشى حاط فيديو فيه 8 ديال الدقائق، بغى يقول كاع داكشي اللي كان، بغى يوضح، بغى هذا، بغى هذا. بعدا هاد النوع د الميساجات عافاكم ما تبقاوش تصيفطوهم ليا. من بعد ما كلاشيتي فيا حتى عييت في les commentaires مع صحابك، من بعد ما الناس كانوا كيسبوا فيا ودير ليهم like وتجاوبهم، من بعد ما كنتي كتمعني عليا كل مرة الاتات هذا، كل مرة كتمعني بحاجة جديده، حتى جاك الهجوم من عند الناس، وانا ما هادشي كامل انا ما هضرتش، ما قلت حتى شي حاجه، حيت vraiment ميكت وما ديتش عليك وقلت صافي حيد عليا، بغيت غير تيساع. من بعد ما جبتيني البارح في story عندك وانا ما دايرة لك والو، نط انا بطبعي رديت عليك. كانش كاع خاصك اصلا تحطني في story عندك. علاش تحطني في story عندك؟ انا الملهي في ذنوبي وذنوبي ملهيه في هذه الاغنيه، ديما كنحطها انا وعزيز عليا، وحطيتها pas mal de fois. حطيتيها عندك، علاش بغيتي تجبدني؟ الله اعلم. وقلتي شي حوايج اللي ما كاينينش، وبغيتي تلعب دور الضحيه، وبغيتي تلعب دور ال victime، وبغيتي تلعب دور المظلوم، وبغيتي تلعب انت اللي كنتي مظلوم في داك الزواج، وبغيتي تلعب اللي انت هو الضحية في داك الزواج، وانت هو اللي كنتي مزيان، وانت هو اللي كنتي صابر، وانت هو اللي كنتي ساكت، وانت هو اللي كنتي داز شحال من حاجة وساكت على شحال من حاجه. ومن بعد داك الهجوم اللي تعرضتي له كبير كان من عند الناس، مشيتي درتي واحد ال post باش تهضر زوين، باش تنقي الصورة ديالك، باش تبان زوين، وباش تلعب الدراما وتستعطف الناس. الله يرحم لك الوالدين، الميمه ديالك الله يرحمها في هذا النهار، ما تبقاش دير الدراما، الله يخليك ما تبقاش دير الدراما، وما تبقاش تلعب دور الضحيه، وما تبقاش تدخل الموت ديال امك في الشادة والفاده. انت طلقتي وماتت لك ماماك، راه حتى انا طلقت وما عنديش ماما اللي توقف معايا، وما كندخلش هادشي، وما كنحاولش نلعب الدراما، وما كنحاولش نلعب دور الضحيه. تقصحتي، انا تقصحت. هذيك العامين اللي دوزت معاك راه عطيت فيها فوق المجهود ديالي، راه هزيت فيها اللي ما يمكن ما تقدرش تهزو اي مرة. تعذبت فيها بزاف وسكت فيها بزاف وضحيت باش انني ما ن protéger العش ديالي وما لعبتش دور الضحيه، باش انت تجي تلعب دور الضحية وباش الناس تجبدهم من جهتك. وانا هادشي كله انا ساكته، انا مازال ما دويت، انا ساكته، انا ساكته، ما قلتش حاجه، ولكن انت ما بغيتش تسكت. وانا كنهبط في الاثاث وانت كتقول لي انا غندير فيديو وغنمونطي وغندير قبل وبعد. علاش هادشي كامل؟ بغيتي دير ال buzz، بغيتي تطلع المشاهدات على ظهري انايا وعلى ظهر داكشي ديال الواقع. وانا اقسم بالله ما كنت باغا داك ال buzz، ما بغيت. انا كنت نفسيتي كانت مدمره، عباد الله، راه الطلاق هذاك. كنهبط اثاث ديالي اللي درتو بحب وداكشي كامل مهبطاه، وانت جالس كتصور ومازال عباد الله حتى ما حطيت اثاثي في بلاصتو وانت حطيتي الفيديو لحتي وبنادم كلشي كذا، وبغيتي تبيني انا بصورة خايبه، زعما انا ما خليتك على الطص زعما وديت لك داكشي كامل زعما انا الخايبه، ومونتاج وموسيقى حزينة وداكشي كامل. علاش؟ باش تطلع المشاهدات. حتى داك الفيديو ضرب لك 10 المليون مشاهده، زاد لك ديك البركة ديال ال followers، بصحتك وراحتك. من بعد انا خرجت دويت باختصار، وما دويتش عليك بالخايب وما جبدتكش بالخايب، وقلت انه انا نهاية اخلاق وما غنجبدك وما غنتكلم عليك. اخر فيديو حطيته هو الفيديو ديال الطلاق ديالي، قلت لكم البنات هذا اخر فيديو غندوي عليه وما غنزيدش ندوي في هذا الموضوع. عرفتوا، والله العظيم الا كنهضر كنترعد، ما كنتش كاع باغا نهضر في هذا ال sujet كاع، tellement عياني وعييت نفسيا. كمل ليكم صافي. مورا الطلاق انا كيف كتشوفوا رجعت لحياتي عاديه، كملت حياتي، ما دويت عليه، ما جبدتو، ما حكيت عليه. السيد ملي جا رجع كيحك عليا في les commentaires، كيجبدني، كيدوي عليا، كنشوفو كيدير like للناس اللي كيسبوني، الناس كيقولوا في حقي هضره خايبة خايبة وكيدير ليهم like. وما دويتش، يعني كان فيا انا ما نشد screen وندير بك حتى انا ال buzz. انا ما محتاجاش ال buzz، انا ما محتاجاش ال buzz، انا ما باغاش ال buzz ديال المشاكل. انا يا بغيت ما دايرة ال buzz بلا déjà، بلا ما نحاول ندير شي حاجه. ولا بغيت ندير ال buzz غنديرو بالمحتوى ديالي، غندير شي فيديو ديال النصائح ضارب غنعطي فيه المدلولات وهذا، راه غندير ال buzz بداكشي ديالي. بقيتي كتكلاشي فيا وانا ما دويتش، شد داكشي كامل وضربت الطم، حيت ما بغيتش نتعاطى معاك، ما بغيت نتضارب معاك، ما بغيتش نوصل معاك شي مواصل، ما بغيتش كاع نوصل وياك لهادشي هذا. وانت جيتي في story ما معنيش عليكش كاع فيها، هزيتيها وحطيتيها عندك باش زعما تبيني انا الخايبة وتبيني انا اللي ما مزياناش وتبيني انا اللي جبدتك وانا اللي، وانت نسيتي راسك داكشي اللي درتيه وما جبدتوش. الله يرحم لك الوالدين من هذا المنبر اخويا عمر، الله يرضي عليك، ما تبقاش تجبدني عافاك. درتي فيديو فيه 8 ديال الدقائق، علاش درتي post؟ درتي post باش يبقى لك تما، باش يزيد لك عاوتاني يطلع لك المشاهدات ويزيد لك ال reach. انا ما غنديرش post، انا ما بغيتش باغا ندير post عليك ولا نجبدك ولا post لا، ما بقيتش باغا نجبدك، صافي. انا طويت الصفحة ديالك ولد الناس، انا بديت كنتجاوز وكنعيش حياتي. فالله يرحم لك الوالدين، عيش حياتك، سير الله يشافيك، سير الله يسهل عليك، سير الله يعطيك ما كتمنى. زيد ديك الاثاث اللي دارك وكل مرة كتبقى تكلاشي فيا به، سير الله يعطيك اثاث احسن منه. خليتيها انت غير الصحة والسلامه. ما تبقاش تجبدني على لسانك، الله يرحم لك الوالدين، ما تبقاش دير بيا محتوى. بغيتي دير محتوى طلع ال contenu ديالك وطلع ال followers، دير محتوى بال sport ديالك، بال fitness اللي كدير، سير الله يسهل عليك. صافي ياك دابا طلعتي وليتي كان معروف، الناس بداو كيعرفوك، صافي الناس بداو كيعرفوك، زادوا لك ال followers، اللهم بارك. ان شاء الله تبرى لك يدك وترجع للخدمة ديالك وترجع تكمل حياتك. الله يرحم لك الوالدين، ما تزيدش تجبدني عندك، ما تزيدش تهضر عليا لا بالزوينه لا بالخايبه، ما تزيدش تقول شي حاجة علينا حيت انا راه عييت من هذا الشيء. ما تبقاش تحطني عندك ولا تحاول انك تطلع بيا المحتوى ولا تطلع بيا المشاهدات ولا تكلاشي فيا ولا نكلاشي فيك. الله يرحم لك الوالدين، ما تجبدنيش، الله يرضي عليك، الله يرحم لك ميمتك في قبرها، ما تجبدنيش. ما تبقاش تحاول دير دور الضحيه، ما تبقاش تحاول تالف من عندك وتقول الحوايج اللي ما كاينينش، حيت انا راه داكشي اللي قلتي ما غاديش نوض نكذب فيه ونطعن فيه ونقول لك ما هادشي ماشي بصح وهادشي بصح. صافي قلتي داكشي، الناس تعاطفوا معاك، الناس صافي، خلي الناس متعاطفين معاك. انا ما بغيتش لك السبان، انا بغيت غير التيقار. ما تبقاش تجبدني، ما تبقاش تقول لك كنت نبغيها لا والو. كنا مزوجين وطلقنا، تزوجنا على سنة الله ورسوله وطلقنا على سنة الله ورسوله. ما بقيتش باغا نسمع لك شي حاجة ولا نشوف عليك شي حاجه، الله يرحم لكم الوالدين. ما تبقاوش تحطونا بزوج البنات، ما تبقاوش تصيفطوا لي الفيديوهات ديالو شنو كيقول. كنت معاك بنت الناس وما اذيتك، ما ظلمتك، ما دويتش عليك، ما خرجت اسرارك ولد الناس، ما قلت شنو دار في ديك العامين اللي دازت عليا، اش غنقول لك، 90 80% ديالها كحل. ما عاودت حتى شي حاجة على هذا الشيء، ما لعبتش دور الضحية وما لعبتش الدراما. الله يرضي عليك، ما تبقاش تلعب دور الضحيه، ما تبقاش دير الدراما، ما تبقاش تبين راسك ديما زوين، ديما انا زوين، انا اش درت انا. الله يرضي عليك، صافي، الله يرحم. انا ما غاديش نطعن في داكشي اللي قلتي، قلتي حاجة زوينة وصافي، غير ما تزيدش تجبدني. سير الله يسهل عليك، ان شاء الله تبرا، ان شاء الله تولي مزيان وتكمل حياتك، والله يجيب لك شي بنت الناس سيدي ما احسن مني. انا كنطلب لك غير الخير، انا بغيت غير التيقار وبغيت، عييت عييت، نفسيتي تعبات بهذا الشيء. فين ما ندخل لقى تصاورنا بزوج، فين ما ندخل لقى ناس كيهضروا علينا بجوج. عافاكم، ناس كيحطوا داكشي اللي كتكلاشي فيا فيه، يقولوا لي جاوبي، وانا ما بغيتش نجاوب، ما غاديش نرجع نجاوب. دوزنا اللي كتب الله، هذاك الزواج درت فيه تضحيات كبيره، كنت ديما واقفة معاك مرة ونص، فين ما تحتاجني تلقاني، راجل ومراة واللي بغيتي، درت معاك اللي ما يدارش. فالله يخليك ما تبقاش تطعن فيا وتكلاشي فيا، راه ما درت لك والو، راه ما اديتكش، ما اديتكش. تاديت وخرجت بالسكات، تاديت وتجرحت وتظلمت وخرجت بالسكات، ما دويتش وما غاديش ندوي. فبغيت غير التيقار، الله يرحم لك الوالدين، ما تزيدش تجبدني، الله يرحم لكم الوالدين. ما تبقاوش تزيدوا تصيفطوا ليا رجعي ولا شي حاجه، انا راه نفسيتي ما رضاتش في داك الزواج، انا لو كان زدت شي راه كنت غنحماق. صافي انا كنترجاكم، بغيت غير نكمل خدمتي ونكمل المحتوى ديالي ونبقى مع les abonnés ديالي وندير اشهاراتي ونتقاتل على مستقبلي. صافي الله يرحم لكم الوالدين، صافي ما بقيتش باغا نشوف شي حاجة على هادشي، ما بقيتش باغي تجبد هاد ال sujet. الله يرحم لكم الوالدين، عافاكم، الله يرحم لكم الوالدين. راني خرجت ساكته ماشي معناها انني ما تاثرتش ولا شي حاجه، صافي غير هي انا دابا كنتجاوز، راه تا انا دازت عليا وتا انا كنمرض، ما غاديش ما كنلقى حتى شي حد حدايا، تا ما كايناش ماما كتدخل ماما في كلشي، ماما ما كايناش حدايا، تا انا محتاجه ماما تكون معايا دابا وتنصحني وتوقدني وترد لي البال ونحط عليها الراس. انا ما لقيتش دابا على من نحط الراس، حطيت الراس على راسي وتقاتلت مع راسي ووقفت راسي براسي، والحمد لله ربي عطاني القوة وربي وقف معايا، حيت انا انسانه ما ظلمتكش. كنتحداك الا ظلمتك سير حط راسك على السجادة ودعي فيا يخرجوا فيا ذنوبك. mais انا عارفه راسي ما ظلمتكش، عارفه راسي ملي ديتك وانا درت لك، كنت دور الام ودور الاخت ودور الزوجة ودرت لك داكشي كامل، باش في الاخر تمشي تبقى دير like للناس اللي كياديوني وكيطعنوا في شرافي وكيسبوا فيا. الله يسامح، انا مسامحة لك في الدنيا، والله حتى مسامحة لك في الدنيا، غير ما تبقاش تجبدني، ما تبقاش تحاول دير دور الضحيه، ما تبقاش تحاول تجبد الناس من جهتك وتبيني انا الخيبه. بغيت غير لا عافاك ما تزيد تحط حتى فيديو عليا. انا هذا الرد ديالي على داكشي اللي قلتي، وما غاديش نزيد نجاوبك. فعافاك ما تزيدش تجاوب معايا وما تزيدش ترد معايا وما تزيدش حتى فيديو post عليا. صافي، راه طلعوا عليك ال followers. الفيديو ديال الدار ضرب لك 10 المليون، داك اللي درتي فيه الدار خاوية وكدرتي فيها ال noir et blanc، ال montage هذا عاوتاني ما عرفتش شحال غيضرب ليك. وكيف دابا طلع المحتوى ديالك، دير المحتوى ديالك، حط داكشي ديال ال sport، ديال l'entraînement، وكمل في المحتوى ديالك وكمل في ال coaching ديالك وخدم على راسك وطلع la page ديالك بداكشي اللي انت بالمحتوى ديالك، ماشي بيا. الله يرحم لك الوالدين، هادشي اللي كاين. هذا اخر message. ما تزيدش تصيفط، ما تزيدش دير لي حتى شي فيديو. عافاك البنات، حتى نتوما عافاكم تجيو تصيفطوا لي حتى شي حاجه. خليكم معايا، communauté ديالي، الناس ديالي كيف كتعرفوني، رجاء بحلوها وبمرها، وانا ديما كنبغي ن partager معكم الطاقة الايجابيه، ولكن لابد ما كان خاصني ندوي باش انا نخوي قلبي واحد شويه. وشكرا لكم كاملين، وشكرا للمساجات ديالكم كاملين والدعوة ديالكم كاملين.